عبد الرحمن، منسق قسم الكوفيد 19 بالرقة تابع الهلال الأحمر الكردي. نحن هلا عم نتعرض للموجة الثالثة من هذا الوباء وهو الكوفيد 19. طبعا نحن قبل كانت الموجة الأولى والثانية تأثر أكثر شيء على الكبار بالعمر، المسنين فقط. يعني هلا عم نلاحظ انه عم تأثر حتى على الشباب. طبعا قبل كنا نواجه صعوبات بتوجيه المرضى للمراكز لانه ما كانوا يتقبلوا هذا الموضوع، فنتيجة العناية والشغل اللي قدمناه لهم هلا عم يتوجهوا للمراكز فورا. يعني اي شخص عم يشك باي عرض فورا عم يتوجه للمراكز. طبعا نتمنى نتوجه رسالة للعالم اللي عندنا هون ببلدنا بالرقه، انه اي شخص يحس باي عرض نتمنى انه يتوجه لمراكز الكوفيد فورا لحتى نقدر نحد من انتشار هذا المرض، لانه بالاخير نحن كلنا رح نصاب فيه اذا ما توجهنا للمراكز المخصصة للعزل لهذا المرض.